السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو تلقاكم في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لا بارتي سي، غادي نشوفوا فيها لاكس دو سيميتري، ولا فيديو الجاي اللي تابعوا غادي نشوفوا لو سونتر دو سيميتري. نبداو بلا بروبوزيسيون. قالوا لنا تما في لا بروبوزيسيون قالوا لنا سوا اف اون فونكسيون نيميريك، وعندنا داك السي اف وهو سا كورب تاع اف، سا كورب دو ريبريزونتاتيف دون زان روبير اورتوغونال. ضروري خص يكون الروبير اورتوغونال. دابا السؤال هنايا هو قالوا لنا تمايا فوقاش غادي يكون داك لا دروات ديكواسيون اكس ايكال ا، فوقاش غيكون هاد لا دروات هذا، فوقاش غادي يكون ان اكس دو سيميتري بوغ سي اف. انا نعطيكم هنا واحد ليكزومبل. هنا عندنا هذا السي دو اف. اش كتلاحظوا على ديك السي دو اف؟ بان السي دو اف كامل راه سيميتريك بارابور لاكس هذا. هاد لاكس عطيتكم في هذه الحاله اكس ايكال 1، تما في لا بروبوزيسيون كاينه اكس ايكال 1. في هذه الحاله عطيتكم اكزومبل غير باش تفهموا. اذا اش كتلاحظوا على السي دو اف؟ كامل راه سيميتريك بارابور هاد لاكس هذا. في المثال الا خدينا هاد البوين هادي، السيميتريك تاعها راه هي هاد. علاش؟ لان غتكون هاد لا ديستونس من هنا حتى لهنا. اول حاجه بعدا هاد لا دروات هذا راه بيربونديكولير بالنسبه للاكس، وغتكون هاد لا ديستونس ايكال هاد. الا مشينا في المثال لهاد، الا مشينا لهاد البوين هادي، فينا هو السيميتريك تاع هاد البوين هادي. اش غندير؟ غادي نمشي نرسم واحد لا دروات كي باس بار هاد البوين هادي ويكون بيربونديكولير مع اكس ايكال 1. اكس ايكال 1 في هاد الحاله غادي نرسم داك لا دروات بحال هكا. اذا فينا هو السيميتريك، هو غناخذ هنا ميم ديسونس غنلقاو راه هي هادي. اذا اش كتلاحظوا على السي دو اف كامل والسيميتريك تاع هادي هي النيت. اذا اش كتلاحظوا على السي دو اف؟ راه كامل راه سيميتريك بارابور هذا. وماشي هذا غير اكزومبل صافي، ماشي بالضروري يقدر يكون السي دو اف بحال هكا، يقدر يكون بحال هكا. دوكا يكون سيميتريك، غيكون شي حاجه بحال هكا صافي. هذا غير اكزومبل باش تفهم. دابا السؤال هو كيفاش غادي نمونطريو هادشي. البروبوزيشن كتقول لنا اذا هنا في ليكزيسيس ما غاديش يعطيك السي دو اف وغايقول لك مونطري راه سيميتريك بارابور اكس ايكال 1. ما غاديش اصلا غيعطيك هاد لا كيسيون قبل ما تكونستروير السي دو اف. اذا ما غاديش يكون عندنا السي دو اف، غادي تكون عندنا غير لا فورميل تاع اف بحال كما كاين في داك لابليكاسيون اللي تحت. اذا كيفاش غادي نمونطريو بان راه السي دو اف قبل ما نرسم راه غادي يكون سيميتريك؟ هذا هو الهدف من ديك لا بروبوزيسيون. اذا شنو قال لنا في ديك لا بروبوزيسيون؟ بان واحد لا دروات دلتا ديكواسيون اكس ايكال 1 راه هذا راه اكس دو سيميتري دو سي اف. فوقاش لا بروبوزيسيون كتقول لنا سي سولمون سي فوقاش الا كان pour toute x appartielle دي دو اف خص يكونوا جوج تاع لي كونديسيون. جوج خص تكون 2a moins x appartielle دي دو اف، وخص تكون ليماج تاع 2a moins x égale اف دو اكس. هادشي بوغ توت اكس ابارتيال دي دو اف. اذا لا بروبوزيسيون شنو قالت لنا؟ كتقول لنا بان واحد سي دو اف راه غادي يكون سيميتريك بارابور على دروات دلتا ديكواسيون اكس ايكال 1 فوقاش الا كانوا هادشي. وبلا ما نعرف، قبل بمعنى اخر نقدر نعرف واش سيميتريك ولا لا قبل ما ندير السي دو اف. نمشيو دابا لا بروبوزيسيون، نديرو لابليكاسيون تاع البروبوزيسيون. إذا في l'application قالوا لنا on considère la fonction numérique définie par إذا on a if du x la formule تاعها
هي الراسين كاري تاع اكس او كاري بلس 6 اكس بلس 5. مزيان. قالوا لنا سوا سي اف سا كورب ريبريزونتاتيف دون زان روبير اورتوغونال. باش ندير هادشي خص داك الروبير يكون اورتوغونال. قالوا لنا اذا مونطرون كو، قالوا لنا مونطري كو لا دروات ديكواسيون اكس ايكال مون 3، بمعنى اخر عطاونا ا هي مون 3. قالوا لنا مونطري بان لا دروات هذا ايتان ناكس دو سيميتري دو لا كورب سي دو اف. اذا اول حاجه في لا ديفينيسيون هنا ولا في لا بروبوزيسيون عطاونا دي دو اف. اذا اول حاجه خصنا نبدا نحددوا دي دو اف. اذا قلنا الدومين دو ديفينيسيون تاع لا فونكسيون اف شنو هو؟ هما لي زيكس ابارتين ار تلكو شنو؟ تلكو اكس او كاري بلس 6 اكس بلس 5. خص داكشي اللي وسط الراسين يكون بوزيتيف. مزيان. اذا لاحظتوا معايا هذه راها ايكواسيون، هذه راها بولينوم ولا ان ايكواسيون دو دوغري 2. دونك باش نبنى اخر شنو هي الدومين دو ديفينيسيون؟ هو لونسومبل دو سوليسيون تاع لين ايكواسيون. لين ايكواسيون دو دوغري 2 عندنا الدواء تاعها هو كنديرو ديسكريمينو و ابري كنديرو طابلو دو سين. هنا ما غاديش ندير ديسكريمينو علاش؟ لان بالي واحد الحل. دونك اي اون اكس او كاري بلس 6 اكس بلس 5. انا بالي هنا واحد هادي بولينوم دو دوغري 2. دوك اش غندير؟ غادي نفاكتوريزيها. علاش غادي نقدر نفاكتوريزيها قبل ما نعرف لي سوليسيون؟ علاش؟ لان بالي واحد سوليسيون اللي هو موان زان. ردوا معايا الا عوضنا هنا موان زان غتعطينا 1. علاش؟ لان او كاري هذيك ال 1 بلس 5 هي 6 وهنا غتعطينا 6 موان زان. معناها غتعطينا هذه بلس هذه غتعطينا 6 وهذه غتعطينا موان 6. بمعنى اخر موان زان راه غاسين تاع هاد البولينوم دوغري 2. دونك لا فاكتوريزاسيون كيفاش غندير اكس موان لا راسين. شنو هو الراسين؟ هو موان زان. غندير اكس موان الراسين. الراسين عندنا في هذه الحاله هو موان زان. من اخر غتعطينا موان زان اللي هي بلس 1. يلا شي حاجه ندير ليها الملتيبليكاسيون مع اكس وتعطيني اكس كاري. بحال هنايا اش غندير؟ بحال غندير لا ديفيزيون اوكليديين. شي حاجه ندير ليها لا ملتيبليكاسيون مع اكس وتعطيني اكس كاري هي اكس. شي حاجه ندير لها لا ملتيبليكاسيون مع بلس 1 وتعطيني بلس 5 اللي هي بلس 5. مازال دونك اكس او كاري بلس 6 اكس بلس 5 غتكون ايكال 0. سي سولمون سي. هادي ايكال 0 وهادي ايكال 0. سي سولمون سي اكس ايكال موان 1 و اكس ايكال موان 5. دابا نقدر ما بانش لك هادشي اللي كنخربق هنايا. اش غادي دير؟ غادي تمشي دير ديسكريمينو. غادي تلقاه ستريكتومون بوزيتيف. دونك هاد ليكواسيون هادي ايكال 0 غتكون ادمي دو سوليسيون. غتلقاه ملي غتكالكولي ديك اكس 1 و اكس 2 غادي تلقاه هي موان 1 و موان 5. الوغ غنمشي ندير الطابلو سين تاع هاد البولينوم هادي. اذا شنو هما لي راسين تاع هاد البولينوم؟ هي كاينه موان 5 وكاينه موان 1. عافاك رتب هاد لي غاسين هادو من الصغير للكبير. دونك سي اكس ايكال موان 5 و موان 1 هادشي راه غيكون ايكال 0. ها هي هنا كنديرو لو سين دو ا. لا في هاد الحاله هو 1 دونك غندير بلس وهنا كندير موان لو سين دو ا اللي هي موان 1. في ديك الحاله هي لو سين تاع موان 1 اللي هي موان. الوغ اش كتلاحظوا هنايا من هادشي؟ بان اكس او كاري بلس اكس بلس 5 راه كتكون بوزيتيف. فوقاش؟ سي سولمون سي اكس ابارتيان فين؟ فوقاش كيكون هادشي بوزيتيف؟ كيكون بوزيتيف هنا. معنى اخر شي اكس ابارتيان لهاد الانترفال وهذا معنى اخر لينيون من موان 1 لموان 5. هاد موان 5 غنشوفوا واش غندير هنا الانترفال اوفير ولا فيرمي. قالوا لي او ايكال 0 وفي موان 5 الا كان اكس ايكال موان 5 هادشي راه ايكال 0 وقالوا لنا او ايكال 0. دونك موان 5 غتكون فيرمي. انيون موان 1 بنفس الطريقه غيكون فيرمي
jusqu'à plus l'infini. Donc شنو هي دي دو اف؟ هما لي زيليمون من ار تيلكو هادشي بوزيتيف، هادشي فوقاش كيكون بوزيتيف سي اكس ابارتيان. دونك دي دو اف هو هاد لينيو هذا. مازال دوك اش غندير هنايا؟ مزيان، غندير سوا اكس ابارتيال دي دو اف. تبعوا معايا في لا بروبوزيسيون. دوك اش غندير دابا؟ غادي نحاول نمونطري هادشي علما ان هي في لا كيسيون راه هي موان 3. Montrons que la droite d'équation x égale à moins 3 là est un axe de symétrie de la courbe C de F. أنا آخر خصني نفيريفي راه كايناش. قلنا هذاك دلتا ديكواسيون اكس إيكال موان 3 هذا راه est un axe de symétrie de CF. هاد لا بروبوزيسيون كامله راها متكافئه مع هاد pour toute x à partir de f. On a juste les conditions. Il y a 2 moins 3 moins x à partir de f. واش نخر وتكون ليماج تاع 2 فوا moins 3 moins x égale f de x. دابا حنا قالوا لنا مونطريو بان هذه راها فري. دونك il suffit de montrer بان هاد الشيء راه فري. دوك اش غنديرو؟ سوا غنمشي نمونطري بان هادشي راه فري. دونك باش نمونطري ديما ملي تبغي تمونطري شي بروبوزيسيون فيها بوغ توت من اخر كلكو سوا بدا بسوا. دونك سوا اكس ابارتيال دي دو اف اللي هي الا عقلتو معايا هي هاد اللي هي موان لانفيني موان 5 و موان 1 plus l'infini. مزيان. دونك قلنا شنو؟ قلنا x ابارتيال دي دو اف. هادشي امبليك اشنو؟ دونك اش كيعني هادشي؟ بان اكس هنا ابارتيال هنا ولا هنا. دونك اكس ابارتيال لانترفال موان لانفيني موان 5 و اكس هذه هي المعنى تاع انيون. هي اكس ابارتيال هنا و ابارتيال هاد. دابا كنحاول نمونطري هادي مزيان. اش كتعني هادي؟ كتعني بان اكس راه انفيريور ايكال موان 5 و اكس سوبيريور ايكال موان 1. حيدوا لي هادشي امبليك. حنا شنو بغينا نمونطريو؟ بغينا نمونطريو بان موان 6 2 في موان 3 هي موان 6. بغينا نمونطريو بان موان 6 موان اكس راه بارتيال دي دو اف ابارتيال هنا. دونك اش غندير؟ اول حاجه عندي هنا نمشي ندير لونكادرومون تاع هادشي. دونك اول حاجه عندي هنا هادشي راه يتيكال شنو؟ يتيكال موان 6 موان اكس. خصني نمونطري بان هادشي راه بارتيال دي دو اف. مزيان. دونك اول حاجه اش غندير هنا هي ندير لا ملتيبليكاسيون في موان 1. ندير هنا في موان 1 وهنا في موان 1. مزيان. هنا ضربنا في عدد سالب خصني نقلب ياك. دونك موان اكس هاد موان 5 ملي غنضربها في موان غتولي 5 و عاوتاني انا غنضرب في موان اكس غنضرب في موان 1. موان 1 في موان 1 هي ولكن خصني نقلب هادشي. غندير هنا موان اكس. مزيان. شنو غندير دابا؟ غادي نمشي ناجوتي هنا موان 6 وهنا موان 6. غادي ناجوتي من اخر ما غنغير ما والو.
دوك عطينا موان 6 موان اكس راه كبر من شنو؟ من موان 6 بلس 5. و غادي عاوتاني هنا ناجوتي موان 6. دوك موان 6 بلس 1 وغندير هنا موان اكس موان 6. غندير هنا موان 6 وهنا موان 6. مزيان. دوك موان اكس موان 6 موان اكس راه سوبيريور ايكال ا موان زد. و تعطينا هنايا بان موان اكس موان 6 راه انفيريور ايكال شحال عطاتنا هادي؟ عطينا موان 5. مزيان. اش كتعني هادي؟ نبدا هادي نجيب هادي عندي هنا ونقدر نقلب. اش كتعني هادي؟ موان اكس موان 6 انفيريور موان 5. هادي اش كتعني؟ كتعني بان هادي غنقلبها صافي. موان 6 موان اكس هي هادي، هادشي انفيريور موان 5. دونك راه ابارتي لانترفال اشنو؟ موان لانفيني موان 5 وعندي هنا او ايكال. دونك غندير فيرمي. مزيان. و غنمشي لهادي. اش كتعني هادي؟ كتعني بان موان 6 موان اكس راه سوبيريور ايكال موان زد. دونك ابارتي لهاد لانترفال هادي. دونك موان 6 موان اكس ابارتي لاش من لانترفال موان زد. علاش درت هنا موان زد فيرمي؟ لانه ايكال بلس لانفيني. مزيان. موان هاد ليليمون هذا ابارتي لهاد لانترفال وهذا. دونك ابارتي لينيون. دونك موان 6 موان اكس ابارتي لموان لانفيني موان 5 حيت كاينه او غنرجع كما درت قبيله. انا قبيله مشيت لهنا كانت عندي لينيون رجعتها او دابا عندي غادي نرجع راه عندي ليكيفالونس حيت لا ديفينيسيون تاع لينيون هذيك. اينيون موان زان بلس لانفيني. عندي هاد ليليمون هذا ابارتي لهاد لانترفال و ابارتي لهاد لانترفال. دونك لا ديفينيسيون تاعو هي هاد ليليمون هذا ابارتي لينيون تاع هذا. وشنو هو هاد لينيون هذا؟ راه هو دي دو اف. دونك موان 6 موان اكس ابارتي دي دو اف. دونك هنا مونطريت هادي، هنا مونطريت هادشي بوغ توت اكس ابارتي دي دو اف. اش غنمشي دابا؟ نمشي لهادي، غنمشي نكالكولي هاد الشيء. خصني نلقاه هي اف دو اكس. قلنا اف تاع شنو؟ تاع 2 في موان 3 موان اكس يتيكال شنو؟ يتيكال اف تاع موان 6 موان اكس. غير واحد الرومارك عافاكم. عندي اف دو اكس هي شنو؟ هي الراسين كاري تاع اكس كاري بلس 6 اكس بلس 5. وهذه راه قبيله رديت البال راه فاكتوريزيتها. هذه راه هي هذه. دونك غنمشي نخدم بلا فاكتوريزاسيون. علاش؟ لانها سهله. اشنو هي لا فاكتوريزاسيون عطاتنا قبيله؟ هي اكس بلس 1 فاكتور تاع اكس بلس 5 صافي. ما اشنو المعنى تاع هذه؟ هي اف تاع شي حاجه هي شنو؟ هي الراسين كاري تاع ديك الحاجه بلس 1 لو تو فاكتور تاع ديك الحاجه بلس 5. دابا هاد الحاجه شنو سميتها عندي انا؟ سميتها موان 6 موان اكس. دونك شنو هي الراسين كاري؟ ما غاديش نستعمل هذه، غنستعمل هذه من اخر. غنستعمل هذه. شنو هي ديك الحاجه اللي هي موان 6 موان اكس في هذه الحاله بلس 1 فاكتور تاع ديك الحاجه اللي هي في هذه الحاله عندي موان اكس موان 6 موان اكس بلس 5. مزيان. ملي تكونوا فهمتوا هادشي. هي الراسين كاري يلا حسبوا معايا. موان 6 بلس 1 هي موان 5. ها هي موان اكس. هنا موان 6 بلس 5 هي موان زان موان اكس. مزيان. هنا عندي هاد المو غادي نفاكتوريزي بها. غنفاكتوريزي بهاد المو هي 5 بلس اكس فوا موان. هاد المو عاوتاني غادي نفاكتوريزي بها تعطيني 1 بلس اكس.
عندي هنا الموا مع الموا عطاتينا بلس، دونك شحال غيبقى هي 5 بلس اكس فاكتور تاع 1 بلس اكس. شنو درت هنا؟ الموا مع الموا تعطيني البلس، غادي طير ديك الموا مع الموا. وشنو هي هادي؟ هنا عندي لو برودوي راه كوميتاتيف. وشنو هي هادي؟ هي هادي، راه هادي هي هادي، هي الراسين كاري. اشنو هي ديك اكس بلس 1 هادي؟ راه هي هادي. هنا راه عندي عاوتاني لا سوم كوميتاتيف، دونك هادي راه هي هادي. دونك هي الراسين كاري تاع اكس كاري بلس 6 اكس بلس 5 اللي هي اف دو اكس. دونك هنا مونطريت الشرط الثاني. دونك راه عندي هاد الشيء صحيح بوغ توت اكس ابارتي دو اف. دونك كي داير هاد العباره هادي فري، وهادي راه متكافئه مع هادي، دونك هادي فري وعندي هنا تكافؤ. دونك كيفاش غتكون هادي اي فري؟ اش غنقول هنا؟ دو ولا بار سويت ولا شي حاجه بحال هكا، بار سويت. اش غنقول؟ بان لا دروا ديكواسيون اكس ايكالا في هاد الحاله موان 3 مالو est un axe de symétrie de la courbe C de F. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نخدم معكم السونتر، ندير معكم لا بروبوزيسيون تاع السونتر دو سيميتري، و ابري غادي ندوزو لديك نديرو ليها حتى هي لابليكاسيون. والله يعاونكم وتهلاو في ريوسكم.